وجرح محد رسال، انت اللي خليت الضيم زاد وجرح محد رسال. يوم من الايام قاعدين انا وعمامي واخوتي واهلي قاعدين هاي القعدة، انت ملتمين نسالف نقول على الزلم، نقول اكو زلمة يسوى له 100 زلمة واكو زلمة ما يسوى حتى بق. انا ايش قلي؟ قلي زينب عدالة الفشارن، زينب اعدال الف شارب والشاهد الديوان، واكو زلمة يمتلك شارب بس ينحسب على الله. زينب اعدال الف شارب شاهد الديوان، اكو واحد يقعد الديوان ما عرف يسولف، بس زينب قعدت الديوان كله شماته، وديوان مو هين، ديوان ملك عصره يزيد بن معاوية مو هين عمي. فن اللي يقول لي يزيد على عينك حال فن ماكو. زينب عدال الف شارب والشاهد الديوان، اكو زلمة يمتلك شارب بس ينحسب عليه. ابو الموقف يظل خالد وتاريخ للشجعان، الزلمة عنده بموقف مش بشارب والهندان. يقول الشاعر، يقول الرجال بدون موقف من تموت تضيع. الرجال بدون موقف من تموت تضيع، وما يحتاج للطف شاهد وتوقيع. الرجال بدون موقف من تموت تضيع، وما يحتاج للطف شاهد وتوقيع. لاجل معانخ زينب قطعها الزلم تقطيع. بيوم الصاحة زينب ما ظل شارب ما داسا. ابو السيف العندك حيدر، ابو السيف العندك حيدر، ابو السيف العندك حيدر، ابو السيف العندك حيدر. يوم يأشر من تصريد السيف العندك حيدر، يوم يأشر من تصريد السيف العندك حيدر. شد عباس، شد عباس، شد عباس، والجربة علمتونا وشردوا منا ذاك اليوم ما قدروا يلاقونا. شد عباس والجربة علمتونا وشردوا منا ذاك اليوم ما قدروا يلاقونا. وثنى على النهر كان شيخ بالديوان وقلط فوق النهر بس اختلف لون. وثنى شد عباس، شد عباس، والجربة علمتونا وشردوا منا ذاك اليوم ما ظنهم يلاقونا. وثنى على النهر كان شيخ بالديوان وقلط فوق النهر بس اختلف لونه. الماي وقال لها نثيل يا عباس يا ابو جف السطر ما هاب من دونه، ويا المخوف الجيش وقادة وفرسان حسين بقوتك من الف خيعونه. يا المخوف، يا المخوف الجيش وقادة وفرسان حسين بقوتك من الف خيعون. ذب الماي ورد مختاط، ذب الماي ورد مختاط، ذب الماي ورد مختاط، الجيش قبال الطشه. ذب الماي ورد مختاط، الجيش قبال الطشه. ذب الماي ورد مختاط، الجيش قبال. غلت عبد نسوان، غلت غلت يا يابا غلت عبد نسوان، وتتراوس بسيف. غلت غلت عب النسوان، غلت عب النسوان، وتتراوس بسيف. زين شاربهم العباس مو بالغصب لا بالكيف. الله الله الله. زين غلت غلت عب النسوان وتتراوس بسيف. زين شاربهم العباس مو بالغصب لا بالكيف. اللي يلبس الشيلة عند عباس مثل الضيف، اللي يلبس الشيلة عند عباس مثل الضيف. الشيلة تغله بدرع وسيف يجيبوها. ها قدها وين العباس يطحن موس للقادة. ها قدها وين العباس يطحن موس للقادة. دم تارس الفنجان ويموت اللي ما راده. ها قدها وين العباس، ها قدها وين العباس يطحن موس للقادة. دم تارس الفنجان ويموت اللي ما راده. والجان ويا يزيد هذا الغلط ما عادة. الكافل بالطف عزب دم من القادة. يا بدك صوان دك.